بغينا نخلعوا حتى شي واحد، ولكن بغيت نقول لكم باللي هذه واحد السيمانة ولا 10 ايام رحلوا واحد زوج ديال الدراري، واحد زوج ديال الاولاد منا من المدينة ديال مورسيا، رجعوهم للمغرب. ماشي الضحك ولا اللعب عاد. تقول لي السبب واش نخافوا، واش اي واحد ما عندوش الورقة غادي يرجعوه؟ لا، هاد الزوج هادو شدوهم ورجعوهم على حساب السرقه. ومع هادشي كنقولوا البنادم يجي هنايا دبر على راسك، روح خدم، روح طلب، روح دير اي حاجه، بعدوا عليكم رزق الناس، ما تبقاوش تشفروا. وصراحة انا بحال هادو من كنسمع هادو بحال هادو ردوهم، والله ما كيبقاو فيا. ما اللي بغى يحسبني ماشي مزيان يحسبني ماشي مزيان. بحال هادو غير يرجعوهم للبلاد، اصلا ما عندهم ما يدار هنا في اوروبا. المهم اللي ما عجبوش الحال يعاودها لمخو. لهذا الخوت الخواتات كاع اللي جاو هنايا، واخا تضيق بك الامور وتضيق بك الوضع، راه كاع فات علينا وكاع راه فات علينا وكاع ماشي بوحدك اللي راه صاريك هادشي. ولكن السرقة علاش؟ كاع ما تقوليش راه الا ما شفرتش غادي نموت بالجوع، هذه غير كذوب اللي قالها لك شي واحد هنا في اسبانيا. ما كاش اللي كيموت بالجوع هنايا، وانا عارف زعما اللي فيه شي vice غير فيه.